السلام عليكم زحرامي النغ نعرفش ندير شارك باش سويس نيخ بريوش نيخ مش مخصص سنيت مي وقما ندير باش سويس توارن تقال كي غطا سبحان يو سيدي الصباح مي تريد سيد شي حاجه تا سبحان بارطاجي ختي ديكيشن منيخ ان شاء الله هذا شنو تعجب مرات عجباش نتو تنتشج نتا يجام كومونتير ابوني تاع سيتي الريفيا عافاك بارك الله فيكم كل شيء ثما سويثما مرحبا بكم تشكركني وسوطاس انكم سا لا غوسيت مرات عجبكم فهمتي كي دي فيديو بسم الله هاكاش تاعي حامين خاكيش ندي داز مخيشتن فهمت نمشي ديوسا ما شاء الله يزدا سبحان يزدا ما شتنا وني بولونجي مرات وارن تقاد هاكا يزدي الصباح من خصها تنتظر يوزغن كنت صادير يوزغن كنت سميت تخسنت فهمت ما شاء الله يزدا سبحان تمنيخ ان شاء الله شنو تعجب بسم الله نكم لا غوسيت بسم الله كوماسي غادي حامين خلي كريم باش غادي السموط خلي كريم على حسابي اليوم داكوغ كريشتن باش نستكي لا كريم لا كريم هذا كما نتي هي تعجبن غادي على حساب لا كونتيتي غادي كيد غادي باش نسخن بيترون وشفاي حيت دوبلي خلاصات كيخت ماطاين غادي بيترون وشفاي غادي 6 طن جايين مايزينا 6 طن جايين السكر بغات نجارين زعما تقد حتى 6 نجارين اللي خابره صافي غادي 80 غرام من الزبده من بعد نايت شيرين نعزه سكر فاني سكر فاني بسم الله الكخ فاني بارطاجيت كيتشن تاع قلت لك ريح نجي نهارا الكخ مايزينا ما راغاش نتلا كريم باتيسري تاع سكر بودر كنت احسن يوجد شو غاليشا خنيت لا كريم وصافي جانا تصل فازت نجا تشاورا وها ما مراه قلت يكمل ولا يسبو ما يا با مال تفوت الخمانه اشمراني فريمون نديا يتعقد كيف صافي الحامل غادي كراديو مي غايون هذه تسخ الزبده غاسنا صافي غنقش تاع حامل كيعقد لا كريم وبا عايد 80 غرام الزبده هذه الكسخ باش عليا عدل ميلونجير غادي السماط فهمت فوالا هوب الكسخ تقريبا مستو نقاد هذا سكر 80 غرام من الزبده واخا تحرش خمر كنغسلها في غلاس الزبده حتى على 6 مره غادي نستف الزبده صافي خاوخت مليح راني غاس شويه باش نسقى فاني على حساب نشنت من الماء دقيت هزو سكنت مروحش نمشي نسقى مايزينا باش نزيد لا كريم قلت غير فارينه وصافي تولد قلت 6 طنجين تبقى الفارينه ديري ليترون وشفاي على حساب لا كونتيتي غاش نتا تقن مي من احسن تسد مايزينات فسوس توانات مايزينات فسوس وصافي مي فارينه وسي تزد شنا روخا تكخ هاتفرا هاتكخ السماط هاتسوج تخررو من باسويس نخدم بريوش مش مخصصين هاتكخ السماط avec la crème et le mica en contact باش واخا يبقى داك شويه توزر فوالا صافي هاد الكرات السمر هذا قبل نبريباري لا بات صافي كي غنكريمي هاد السمر واخا غاري 6 كيسان فارينه 600 غرام ياخذ الكيسان بالشير باش ندخلها كوبالون سيلر نجيب بوكو دو فيسيل comme ça j'aurai pas beaucoup de vaisselle voilà 6 مش كيسان farina le type 55 45 00 كاع كيف مش مالكه فرينه غنلبس بالمشكل نايت متجارين هادشي خشم مروها نايت جايين الخميره نورون 30 مليلتر من الزيت شمعتش شويه نجمرح 2 جايين السكر توخ السكر هادشي توخ السكر
كتغض شويه حتى نقشوا حسوني. من بعد نكتنيش كيسان ومن بسم الله. انا خصك قلت شفاي نهار كيخص ومن. بسم الله. انا لقيت كيسان نقص نخاف من السيري الخشاس 6 حنا على كوبال حتى ميتيريامون كطاس مقشوع. هذيك كيفاش تحوط للوسط. هذا سك الخماره، هذا سك الجنب ناين مترجعين حتى ثلاثه مترجعين مشسقان مسقه حيت نشدو بلي خلاغ وسطوانات ديال 600 غرام. فوالا زدت الكخمن ترجع شويه فاز ما جاتش اوراق اتجخ سور لو كوتي باش هاد اوب نجرينا تي حلوشين اتجخ سور لو كوتي زدو غير لاباط واخا ما يتقاس هنا واخا اك ركاس مزوارو ركاس بالسنين اك خازين ونغنيت من بسم الله. شتني صافي وتنتبويا ما تنينش كيسان بريان دان كوطوا لا باش نتدس عشان تتستو الزرت فوق تقمنا من النار كيما طاني تسفارينا شويه يمكن تنينش كيسان هذا النيشان توالي من زيغات عبان كيسان زيغات عبان سوجد تنينش كيسان وما يحمل صافي. بس نخشى شحال كيسان الومان حيتو مزيان خشى صافي قشنت وتاع نخشى وصاني هو مان يشطيه شويه ومان تورنت يمكن اسنيني هنين كيسان قل 4 تورنت قل 4 صافي. هاي كرم الحبش والتوخ بدات التوخ ايوا صافي. واخا ندوخ شويه لاباطوط ندوخ شويه الطاسه نجمعوها تجمع تجمعها ندوخ شويه وها راه شحال اتغزن شحال يقبل ومان اشتنجشت ناين 3 قيمتها يا عندهم جايين الومان توارت هي قيم ودست كرشه بس خمسه سقان كنت نص الكاس قل 4 ولا خلينا باش نبقى شويه الخماني صافي. تجمع شويه مو وتبقى على الطاس صافي. بقاش تحمل من خديت شويه ماشينه كاع الدروس توهات ولا نجمع وها كيجمع حيت غاير المشكل كفوس زعما هذا كوخ صرتو ما راه الشهر الطاس سينو صافي حيت متى سونيو كيفاش ندير الكوخ حتى على الفحم تاع الماشينه اتفاق 2 هذيك على حساب لا كونتيتي كيف تهزو الطاس تعجبني قلت لكم هاد كراس شويه الحنجان ولا مثلا ما تسميت شويه ها السوس خلوص الفرينه هاد الشطه تاعي 5 مينوت صافي. هاد الشطه تاع 200 غرام الزبده طابور جوست فوق تزيني بريق الصباح خاص عتنيك خاص من بعد روخا تدرخ هاد الدرخ تيربو عينين نتشخيج من 10 مينوت خاص تدقق صافي. باش نتجي حتى حامين خيار تاع الشويت عرفات فرنت باش ندير هذا الفادي جوعضيان خي جوعضيان ندير الدروس الفارينه واخا السويس شويه الفارينه قاصح صافي استجوع حتى حامين خديت خلاص نترمس منك تطفخ شويه فرن الطريقه هي قسمت نهرا بارطاجي هذيك كيسون صافي. ويقيم هاد الدروخ والسينا ديال الكوتيني هذا هي الفكره وصافي. تعجبني يتصور بارطاجي هذيك كيسون الطريقه ينو تعجبني عاد تخزر الطريقه نانيت نيوذان
تمني خاش نتعجب هذه حرامي النخ. صافي ها خاش نتا هادس اسحنش خز بدايه مره. خصها قلت 150 غرام الزبده، قلت 150 غرام نيخ 100 غرام تواليت على حساب شنت كنا ديك السنه بشحال صحيح قلت، حيت ما قلت الزبده خربيت تشنات ديال الصباح خمسة تقلنا المسمنه تواليت. تزدا ما شنو بان سويس نو بو مونجي باسكو ما شنو مسمنت غتفسخ امو غتنفس فوالا. هكات هاديك خاكوتي هاد الشيخ هاد قرص خدماني تاع كيف لقاش تاعي حامين قرص السيجو واحد شويه. على سحنش الزبده سحنش نتاع موسوفوس نخصو جوج صارات جوج نخشي تجبي كلشي ديك الصوفوس مع السيان تاع السنشنشا كلشي يتس الصوفوس حسن. شمال واحد يخمو حاجه صوفوس وسي سونتي طواليت مشات السمخمات والزر مع القصاح مع هكا هاكاش ندي حاول نشغل مره. هادشي تختي مسمن تاع الاستساسخ امو هذا تقرب خمو مسمنت الحين نشخ الزبده سينت الطريقه يا صافي نمشي باش ندير غاديس. فوالا واخا اتجخ اتطيح عاود السوس شويت قيس الزبده اتدرغ اتجخ 10 مينوت مليح. فوالا هتشقع ويجي 10 مينوت. ها غاس نعقب خاص نكمل الزبده ني وديك الشقعه يقي ما يزيدش يجي 20 غرام يشتغل جوج صافي غاس نعقب صافي تجي طاح شويه دروس الفارينه وسنت كويس تصن الفارينه باش نخسر السقط نسيجو السقط حق بطابل من الجين تاعه صافي روحها السيجوار سيجون شويه باش الصفون الزبده ني شويه السق جات شويه تسكانشك تزات الطاس تقسخمو باش هاك تسيح فوالا خصو تري بوتزت الطاس خصو تري تموزع شويه هنا تستيجا شويه تخرج روح حيت جو غايبو بلاصه ما يطيق فوالا نساو تقسخمو لا كريم من جيكير عجينات اسمر شتي خيش تغنجات نقاد فرانت نقاد فرانت
صافي واخا الصحن نشا. فوالا كلشي شنو الطريقه ندير ديك الحرارين باش كندير الطريقه هنا ما مشيت كثير كل حد ما مشيت غيفليشي لازم تبي دو شوكولا حتى هو نوصني تجيب غيزا ساك باش سقان هذه الرزون نوصني تجيب شحال اسكرامون سوا بديت شتناني تمثال قرب نتي دخاس من بعد قسن نش اسكرامون اوب فهمت صافي لوغا اقص الطماطم هاد شتي خايب دخلنا شتري ثمره بقيت سي باش تدوخ شويه نيشان اوب قشن الطماطم فهمت تقريبا كاع سامون باش تتسمخي الشنانيت فهمت نمشي صاكر نجي بطريقه النانيت صافي ناقص داك الحامل زين النانيت باش تتسمخ عاد يجي بطريقه النانيت الحين نشعاود لا كريم باتيسري مره بس نطاس الطريقه كل جن ماشي تعجب هذا سيك كاين ديك الطريقه شنو تعجبن بس حنا نشعاود مره يامو تعجبني ديك لاص خاربين لا كريم باتيسري فهمت نقص جوج مره هادشي لي بيبيت دو شوكولا ونمي تجيب غيزا ساك سي غيزا ساك سوف نشوى تاع يوفق ما نحمل شكل نتايا سي تدي الصباح باش تعجب غيزا ساك ولكن ثاني حاولوا ولا سي تعجب شا وما سي تعجب تاك هكا فوالا لوخا هذا كاين اللي تسنى الطمقانين الساندويتش الطمقانين خدم مزيانين صافي غتقسخ لي سطاس الطريقه ديال الحرامين وريجين ماشي صديق تقسم تمو تزدادين نخدمو شويه طمقانين مزيانين صافي نقاشن 600 غرام ديال الدجاج قلت حنجان فهمت صافي فهمت ما شاء الله واخا هذيك غادي السمنه الحامي النخ السفيخه فران باش يستكر صافي نقشت في حامي النخ غادي السمن حتى غادي يذوب لي تسميه فهمت غاز ناقب صافي نقشت في حامي في جوزين تاع ترامي يسمن فازوني نجرني ولا غني جمع خارجينات كيسنك خشوط نخرج كيسنك كيش نقيت نشفي تخلط مليح هوب 3 تاع حلوت تخلط مليح البان تاع مره فرن السحميخ هذه تساوي 160 170 على حسب فرن حيت كل فرن من الجد شحال الجد يغاس الزوج غادي ندير خاض على النص ايوا صافي غاز نعقب من بعد غسلت والو الدهن خلصت مجارينا وصافي فرنت وجد يوصل ما شاء الله يدها غادي فوق سبحان سويني كيفاش ندير بارطاجي خاطر حرامين حيت بارطاجي غادي كيشنط غير حاجه ديال التفران حاجه تاع سيير تاع حنجان توالن باش نتاكد خاش نتيني لا غوصتني قنيشه نتني توالت جنت هي جماعه فكنت ما يعجبش عند كومونتير ابونيتني ويا ابوني نشا باش ما صاصرتش الجديده غاش ندير ان شاء الله
غنبقاش نتصافير وخا ناطي حامين خاص سيت كفاره توانا تمشي ديوسا نشخي عجبايا مسبا سبحان هذيك كفاره 160 مي غايوم غاز نعقب ان شاء الله صافي مابقاش تاع حامين نكسختي اليوم عادي حمى ديكوري شويه وصافي على حسب ديكوراسيون كوريجن بشي غيعجب هذه الديكوري سخر شويه غطواني ندير شويه من كويسون سخن عمري مزيان باش نسكر ديكوراسيون وصافي ديكوراسيون ملي غازونا سك ثمانت نخشى حاجه كنت على حساب مناش نطغي عجبن شاد سك خمو انت فاش تطم مزيان ديالي دكير خشم الديكوراسيون مني ان شاء الله باش تعجبها سويت مار خاصكم نخمو الديكوري خمو شغل شوا فرامون وريجن واش خاصي تعجب الديكوراسيون اي دي صايق انت سما مشي خصن نش شاطر ديك شندغيل في كراينو وصافي تمنيت ان شاء الله هذا شنو تعجب ما يعجبش نتو تنشا ديجان كومونتير بوني نتا غوصتي تيري فيها ما يعجبك نتا شنو لي غوصتينو عشان تاني خطورات ما نسويت ما ان شاء الله سلامه.